السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المتابعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جمعة مباركة، تدخل عليكم الصحة والسلامة وطول العمر يا ربي، وباش مش من نيتو من داخل الوطن وخارج الوطن. كاع اللي متبعيني، كما شفتوني دابا راني كاينه في سباته، وكما قلت لكم على الفيديو ديال البارح، بنتي من البارح تمحنات ليا لواحد الدرجة ما غتصوروهاش. هزينا لهاد السبيطار اللي كاين في سباته، ما عرفتش شنو سميتو. المهم غنسول على السمية ونقول لكم. والصراحة واستقبلوني احسن استقبال، والطبيبه شافت لي بنتي وصفقتها لي هي الاولى، وكنشكرهم بزاف بزاف. وكل شيء الفضل كيرجع الله سبحانه وتعالى وليهم هما. ونعسوا لي بنتي، دابا انا ناعسه عندهم من البارح، وداروا ليها التحليله، داروا ليها جوج تحليلات، وداروا ليها التحليله ديال السكر، والحمد لله والشكر لله. صراحة ما نكذبش عليكم، وقفوا معايا، ساعدوني دغيا، دخلوها دغيا، صدقوها. كنشكرهم بزاف بزاف، والله يجازيهم بخير والله يجعل ربي يحفظهم. عاتقوا لي بنتي ودخلوها، ولكن واحد الحالة البارح تزاد عليها الحال، وهزيتها وجبتها ليهم. والصراحة وكانوا في المحل ديالهم، عتقوا لي بنتي، الله يجازيهم بخير. وعبروا لها السكر، قالوا لي عندها غرام ونص. انا تخلعت بزاف حيت بنتي ما كنت عارفه الدراري الصغار هادشي ديال المرض ديال السكر وهادشي، وبقى فيا الحال وبقيت كنبكي. والصراحة ما نعسش، والله ما نعس. المتابعين، ربي اللي كان معايا وربي اللي حاس. الصراحة وبقيت كنبكي على بنتي، بقى فيا الحال، وهادشي اللي كاين اخويا. وصراحة ما نكذبش عليكم، الليل كامل ما نعس، الليل كامل وانا كنطلب الله، طلب يا ربي تحفظ ليا بنتي، ويا ربي تشافي عليا وتشافي كاع الوليدات الصغار، يا ربي تشافيهم وتعافيهم. وانا راه الطبيب ديال برشيد راه هو اللي كتب لي الورقة وقال لي ضروري ديال الهاروشي، سبيطار الهاروشي في كازا. ومني شديتها عنده، شاف الطبيب قال لي بنتك ما عندها والو، قال لي بنتك غير شوية مجروحة غير من القرجوطه، راه ما عندها والو. مني وريتو الدواء وداكشي، قلت لها شنو كاين واش كاين، قال لي ودي، قال لي الدواء مزيان، غتاخذي لها واحد القطرات لعينيها. صافي خرجت. راكم شفتوا شحال بقينا حنايا برا، بقينا شي 8:30 بلا فطور، ما حلينا لا صيامنا لا والو، انا والوالدة وايوب واختي، وبقينا نباتو غير في الخلا ويوسف. ايوا هذا مكان. ومني شتاني للدار عند اختي تمحنات ليا، طلعات الحرارة والناس كتبكي وعينيها تنفخ وحمار. صافي وانا نجيبها لهنايا، الحمد لله رشدوها ليا، انا ناعسه عندهم من البارح. وشا صراحة والحويجات اللي جبت ليها كلهم صغار عليها، حتى حاجة ما جات كدا. ويلا خرجت دابا انا غنوريكم شنو خديت لها. شو معايا، خديت ليها هاد اللبيسه هادي، هاد سروالها، خديت لها هاد البانطوفه هادي، خديتها لها. وراه شوية الحمد لله شويه، مازال الطبيبة مازال ما شافتهاش، غتبقى تشوفها غدا ان شاء الله، وغتقول لي بنتك شنو عندها، واش غتخرجها ليا، واش غادا تزيد تبقى عندهم شي يومين. ايوا هذا ما كان. وكنتمنى من الله تدعيو مع بنتي بالشفاء، وعلى كاع الوليدات الصغار، الله يشافيهم والله يكون معاهم والله يصبر والديهم، حيت شفت واحد الحالة البارح، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. انا راه ما نقصت على هذاك السيد وما زدت ما نقصت. مشكلة التعامل ديالهم ما زوينش في هذاك السبيطار الهاروشي، ما عطاونيش حتى وقت، ما شدوش بنتي، ما قلبوهاش، ما قالوا لي حتى حاجه. بقينا غير هازينه وكنطلب عافاك اخويا عافاك دخلوها لي بلاتي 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 بلاتي. صافي مني دخلوها لي بقيت حاطه في واحد البياض وكنتسنى في هذاك الطبيب. الطبيب باقي ساروش، ما عرفتو انا طبيب، عرفتو هذاك اللي كيشوف في السطاجات ما مساعد. قال لي زعما خوك، قال لي بنتك ما عندها والو. مني الشهنه زادت لها الحال. هانتوما باش عارفوها، هو معمر ليا هنايا هذيك الورقة ديال، قال لك شري لها غير واحد القطاره هنايا، القرجوطه ديالها، وكاشي ليا هو مسيني ليا هو. ها. هي عاوتاني الورقة ديالو هو السبيطار ديال الهاروشي والطبيب ديال برشيد. ها انتوما هو اللي معمر ليا وكاشا ليا وقال لي ضروري تهزي بنتك تديها لكازا، سبيطار كازا راه غيعشقوها لك، ضروري غديها راه urgent. كتب لي urgent كاشا فيها. مني هو قرا هادي ما قال لي والو. مني شافها قال لي بنتك راه ما عندها والو، راه غير قال لي غير طالعه شوية حرارة، ما عندها حتى شي حاجه. صافي، مني انا جيت لهنايا تزاد عليها الحال بزاف. ملي تزاد عليها الحال هزيتها لهاد السبيطار هذا. جيت مشات معايا اختي فينا لهاد السبيطار هذا، انا غنوريه لكم، راه كاين في التحت، انا راه ما كنعرفش هنايا. المهم شدوها ليا، راه ناعسه دابا والطبيبه باقا ما. المهم غتشوف الطبيبة وتقول لي شنو عندها وشنو باش مريضه، واش عندها الميكروب، واش عندها السكر كما عبرت لها البارح الفرمليه، عبرت لها السكر، انا ما عرفتش. المهم انا باش ما كان غنقول لكم، ايوا هذا ما كان، هذا هادشي اللي كاين. والبارح راه ما نعسش انا، ما ناسيش، ما نسحراش، ما دايرة حتى شي حاجه. كنطلبها من الله وكنترجى الله سبحانه وتعالى يفيق ليا بنتي وتفيق ليا ونشوفها سالمه غالمه، وكاع الوليدات الصغار، كاع الوليدات الصغار الله يشافيهم ويكون معاهم، يا ربي يشافيهم ويكون معاهم. المهم انا خدت خديت بنتي في البيت وخديت البانطوفه، ودابا راه غنمشيو عند السبيطار حيت عندنا الدخول مع 4 ان شاء الله بحول الله غنمشيو عند دابا. يوسف ولدي تا هو خليته مريض عند اختي، تا هو مريض وفي سخانه. ايوا هذا ما كان. ايوا الحمد لله، الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. اللي جات من عند الله مرحبا بك، مرحبا بك. المهم انا غنوريكم السبيطار، مشي معايا راه السبيطار اللي نعسى فيه هذا عندها. ها هو راه. هذا السي. ها هما خرجوا السبيطار ديال بن مسيك. المهم انا طالعه عند بنتي دابا نشوفوها. ها هو فين ناعسه. سير سير.